كام مرة بيبقى عندك جدول مليان حاجات المفروض تتعمل وبيخلص اليوم وانت بتقول هعملها بكرة، ودماغك فعلا خلقت الأعذار والمبررات اللي ترضي بيها نفسك، وده اللي بنسميه التسويف أو التأجيل. حلقة النهاردة هنتكلم فيها عن ايه هو التسويف وأسبابه وطرق علاجه. تابعونا للآخر. أنا بسنت إبراهيم ودي نوفيلا بي. بداية، في مقولة بتقول إذا لم تكن جزءا من الحل فأنت جزء من المشكلة. يعني لو انت ما حاولتش تصلح المشكلة اللي عندك يبقى المشكلة دي فيك انت. والتسويف بقى مشكلة لأغلب الأشخاص وأصبحت منتشرة جدا. أولا، ايه هو التسويف؟ هو ان بيكون وراك حاجة انت لازم تعملها، شغل، مذاكرة، اي حاجة، بس انت مش حابب تعملها. طب ايه السبب اصلا انك مش حابب تعملها؟ عادة بيكون السبب هو القلق اللي بيلازمك لما بتبدأ تنفذ المهمة اللي وراك، وده اللي بيفعل مراكز الألم اللي في الدماغ، فدماغك مش عايزة تحس بالألم فبتقنعك بفكرة التأجيل. والسبب في كده هو ان الدماغ بتستسهل انها تتعامل مع الأمور المادية الملموسة اكتر من التعامل مع الأمور المعنوية المجردة. ايه الكلام الكبير ده؟ يعني ايه الكلام ده؟ يعني انا ورايا مذاكرة، فانا بفضل اجل المذاكرة دي لليلة الامتحان عشان ما انساش المادة، لان المقابل اللي هلاقيه ساعتها هيبقى مباشر، يعني هروح الامتحان تاني يوم وهكتب فيه اللي حفظته وخلاص على كده. اما بقى فكرة ان اذاكر اول باول دي بتبقى صعبة على الدماغ، لانه بيقنعك ان لسه في وقت، لسه قدامك الترم كله، ذاكر بكرة، لا ابدأ الاسبوع الجاي، وهكذا، لان مخنا دايما بيقنعنا اننا هنبقى احسن في المستقبل. كل الناس بيعدي عليها اللحظات دي، حتى الناس الناجحة، بس الفرق الوحيد ان الناس الناجحة ما بتستسلمش للخدع اللي مخها بيحاول يعملها. واحنا هنا هنتكلم على شوية خطوات هنعملهم مع بعض، وان شاء الله مشكلة التأجيل دي تقل شوية بشوية. الخطوة الأولى، ابدأ دلوقتي. انت لازم تتجاهل حوار الساعة والتوقيت المناسب. انت لو عاوز تبدأ مذاكرة او شغل معين، او لو انت ست بيت وعندك حاجات متراكمة عليكي، يبقى لازم كلنا نبدأ دلوقتي. ما نتحججش بقى لما الساعة تيجي 9 بالظبط هقوم والكلام ده، لان خلاص بتكون فقدت حماسك اللي جالك اول ما بدأت تفكر في الفكرة اصلا. وكده كده مفيش حاجة اسمها الوقت المناسب، لان الوقت المناسب ده عمره ما بيجي. الوقت المناسب هو دلوقتي، لان زي ما قلنا عقلنا بيكون عايز يرتاح، مش عايز يعمل مجهود، فبيقنعك انه لسه عندك وقت تعمل فيه الحاجة اللي عايز تعملها. لا ده كمان ممكن لما تستنى شوية تبقى في مود افضل وتعملها بطريقة احلى وتكون مركز اكتر. فحاول لما تجيلك فكرة او تكون وراك حاجة مهمة لازم تخلص دلوقتي تقوم وتعملها على طول. الخطوة التانية، قسم الشغل لأجزاء صغيرة. مخنا لما بيلاقي ان المفروض نخلص مثلا 50 صفحة النهاردة بيحسسنا ان الموضوع كبير جدا ومفيش منه امل، فساعتها بيقنعنا اننا نبدأ كمان ربع ساعة. طب ننام دلوقتي واول ما نصحى نبدأ. وحل المشكلة دي اننا نقسم اي حاجة ورانا لحاجات صغيرة، حتى لو في الاول مش هتخلينا نخلص الحاجة اللي ورانا، بس المهم اننا نبدأ حتى لو بداية صغيرة، فهي احسن مليون مرة من اننا نأجل الحاجة كلها. يعني 50 صفحة دول احنا هنقسمهم، هنذاكر دلوقتي اول 10 صفحات بس لمدة 30 دقيقة، وبعدها ناخد بريك 5 دقايق ونرجع نكمل. وده ينطبق على اي حاجة في حياتك، قسمها لأجزاء صغيرة، واول ما تخلص جزء مخك بيتشجع انه يخلص باقي الأجزاء. الخطوة الثالثة، بص على الإيجابيات اللي هتعود عليك لما تخلص الحاجة اللي وراك. من ضمن أسباب التسويف هو الخوف من الفشل. خوفنا بعد ما نخلص جزء المذاكرة اللي ورانا إننا نطلع مش فاهمين حاجة برضو. ده أكيد مش صح. المفروض نبص على الإيجابيات اللي هتعود عليك بعد ما ذاكرت نص ساعة اللي اتفقنا عليها. أولا، إنك هتاخد 5 دقايق بريك. ثانيا، إنك هتكون راضي عن نفسك لأنك حسيت إن في حاجة تقيلة اتشالت من عليك. ثالثا، إن لما بيجي الامتحان مش هتحس إنك مضطر تبذل المجهود الكبير قوي اللي كنت هتبذله لو أول مرة تفتح المادة. فكل دي إيجابيات لازم نحطها في بالنا ونقيس عليها أي حاجة. الخطوة الرابعة، ابعد عنك أي حاجة بتشتتك. لو الموبايل بيشتتك وكل شوية بتبقى عايز تمسكه، حطه في مكان بعيد عنك بحيث انه يبقى صعب وانت بتذاكر ومركز انك تقوم تجيبه. لو بتذاكر في أوضة فيها تلفزيون، تقوم من الأوضة دي فورا، أو تقفل التلفزيون وتخبي الريموت في أي حتة بعيدة.
ما تقولش انا بسمع بس مش مركز معاه. صدقني مفيش حاجة كده، انت يا تذاكر بس يا تتفرج على التلفزيون بس، مش هتعرف تعملهم الاتنين مع بعض. عشان كده حاول تخلي المكان بتاعك مهيأ دايما للمذاكرة او الشغل، وتحس فيه دايما بالإيجابية والراحة النفسية. الخطوة الخامسة، ودي اتكلمنا فيها قبل كده في حلقة فن إدارة الوقت، وهي انك تخطط ليومك من اليوم اللي قبله. ده بيوفر عليك وقت كبير جدا في انك هتقرر هتعمل ايه النهاردة. لازم قبل ما تنام تبقى محدد انا بكرة هخلص الجزء الاول من المادة كذا، ولما بيجي بكرة هتلاقي جواك حماس كبير جدا انك عاوز تشطب على الحاجة اللي انت مقرر انك هتعملها النهاردة، عشان جواك يحس قد ايه انت انسان ناجح. كل دي خطوات ممكن تساعدك انك تقلل مشكلة التسويف شوية، وانا بقول ممكن لان القرار لو مش طالع من جواك وانت نفسك مش عايز تتغير، يبقى كل اللي اتكلمنا فيه ده ملوش لازمة. في النهاية في مقولة بتقول التسويف هو ذلك الشيء الماكر الذي يجعلك تظل كما كنت بالأمس. لو الحلقة عجبتكم ما تنسوش تدعمونا بلايك وشير، واشوفكم في الحلقة الجديدة.